يعني مش هتلاقوا فيه مشاكل كتير. التقيل عدى خلاص. دكتور بس مصر سكيتر هم دول المين بعض. ده كلام دكتور دكتور ممكن تمسك الماي؟ بس ان شاء الله البيتوتري جلاند ده المايسترو هو ده الاندوكراين جلاند. هي اللي بتتحرك، هي اللي بتحرك الثيرويد جلاند والثيروتروب، هي الحركه اللي هي الرينال جلاند، هي اللي بتحرك كل الجونادز، اوفري، الديستس، البريست، وكل الاندوكراين جلاند اندر كنترول اوف ذيس بيتوتري جلاند. أين تقع البيتوتري جلاند؟ البيتوتري. لو أنا شفت البيز بتاع البرين بتاع السكال، هلاقي this is the base of the skull. And this is the anterior glenoid process. Anterior glenoid process. Vitreous part بتاع الفيمورال بون. Vitreous part بتاع الفيمورال بون. Foramen magnum. And this is the posterior glenoid process. وهنا هو تقع البيتوتري فوسا أو الهايبوفيزيا فوسا. الهايبوفيزيا فوسا it lies في الميدل لاين، في الميدل كرينيال فوسا، في الايه؟ الاسفينويد بون. الفوسا اللي فيها بيسموها هايبوفيزيا الفوسا او بيسموها سله تاسكه. انتوا عارفينها طبعا. تمام. الريليشن بتاعتها ابص الاقي لو هي دي السله تاسكه اهي، هلاقي البيتوتري جلاند اهي هنا اهو. above it هلاقي التيوراميتر جايه من الكافيرنا ساينس وعلى روفنج عليه. ادي التيورا وعامله روفنج عليه وعامله واتس كولد ديافراجما سيل. وهذه الديافراجما سيل دي فولد التيورا مغطيه البيتوتري فوسا او الهايبوفيزيا الفوسا او السله التاسعه، وفيها فورامين بيسموه ديافراجما اولز او مش مهم داخل فيه الفانديبولا. هذه الفانديبولا بتكونكت الهايبوثالاموس مع البوستيريور بيتوتري. دكتور ممكن ترفع صوتك؟ هو صوت مش واضح؟ كل انسان ليه نبره الصوت ما تقدريش تطلعيها اكتر من كده، يعني هحاول قدر الامكان. ده البيتوتري فوسا ده هي ما اعرفش مش عارف ازعق، ما بزعقش الا ساعه في سيركمستانس نرفزوني وانا ازعق. فالبيتوتري جلاند موجوده في هذه البيتوتري فوسا. Superiorly, هذه الفصة is covered by a dural layer called diaphragma. diaphragma سيل اللي عاملة زي الديافرام مغطية كلها. هذه الديافراجما سيل دهيت موجود فيها فورامين. هذا الفورامين بيعدي فيه الستوك أو
او بيسموه الانفانديبولم بتاع البيتويتري جلاند. انفانديبولم or the stalk of the pituitary gland which connect the hypothalamus to the posterior pituitary. فوق هذا الديافراجما اوريس ده هو او الديافراجما سيلي دهيت، ببص الاقي الاوبتيك نيرف يمشي مع الاوبتيك نيرف ويعمل الاوبتيك كيازما. هذه الاوبتيك كيازما دهيت it lies في two positions anterior للسيلا تيرسيكا وسوبيريور ليها. anterior and superior ليه. ولو لاحظتوا البيس اوف ذا سكال هلاقي ادي الليسر ويندو بالسفينويد، ليسر ويندو بالسفينويد ده الانتير كورنيال بروسيس، وهنا اهوت هلاقي الاوبتيك فرامل طالع منه الاوبتيك نيرف، وهنا اهو الاوبتيك كيازما، وادي الاذر اوبتيك نيرف. lies anterior لهذه السيلا تيرسيكا. بس هو مش قريب مني. ثانيا انا موبايلي يعني ما بقعدش في مكان واحد، ما اقدرش اقعد في مكان. هو في بايت هاب كلاسيكيه بس لسه هو واحد الجهاز. كان في واحد تاني اللي كان هناك كان في واحد تاني ده كان بيعمل كويس. يعني انا مش حاجة. فالاوبتيك كازما دي لايك انتيريور وسوبيريور ليه؟ الايه؟ البيتويتري جلاند. very important relation اوبتيك كازما والاوبتيك نيرف ايضا. ثانيا on both sides of the pituitary fossa بلاقي الكافيرنا ساينس وفيها الانترنال كاروتيد ارك والسمباثيك بليكس اللي عليه، وبوسترولاترال ليه بلاقي الابديوسيف نيرف بين النيرف نمره 6. في اللاترال وول بتاع الكافيرنا ساينس بلاقي كرينيال نيرف نمره 3 اوكيلوموتور، نمره 4 ابديوسن، والاوفسالميك بتاع 5 والماكسيلاري بتاع 5. ماكسيلاري واوفسالميك بتاع 5 دول موجودين inside the cavernous sinus. The cavernous sinus it lies on both sides of the pituitary fossa, on both sides of the pituitary gland. inferior لها هنا بلاقي البودي بتاع السفينويد بون، ولاقي جواه السفينويد اير ساينس. ده البودي بتاع السفينويد وده السفينويد اير ساينس. ده inferior. anterior زي ما قلت لكم هلاقي الاوبتيك نيرف والاوبتيك كيازما anterior. posteriorly ورا البيتويتري جلاند بلاقي البوستيريور كرينيال فوسا، بلاقي البوستيريور كرينيال فوسا. رسمت لاترال فيو ادي البيتويتري فوسا اهي، وادي البيتويتري جلاند هنا اهو. بوستيريور هلاقي البونز، والاقي ماشي على البونز البازلر ارك زي ما انتم عارفين. فالبونز والبازلر ارتري ورا البيتويتري فوسا posterior دي الريليشن بتاعت البيتويتري فوسا. الامبورتنس بتاعت هذا الريليشن هي كالتالي. نمرة 1، لو انا عندي بيتويتري تيومر، البيتويتري تيومر ده هو نوعين، يا مايكرو ادينوما ودي اقل من 10 مللي، يا ماكرو ادينوما اكتر من 10 مللي.
البيتوتري تيومر كومن، يعني بيمثلوا يمكن لغايه ربع البرين تيومرز. والادينوما برغم ان هي ادينوما تخطط باثولوجي، ايوه ادينوما يعني بناين تيومر، لكن الماكرو ادينوما دهيت او المايكرو ادينوما دهيت ممكن تكون بناين تيومر، ممكن تكون انفيزيف بطريل انها تبقى مالجنت، ورغم هذا برضه بيسموها بيتوتري ادينوما. تمام. اول المانيفستيشن بتاع هذه الماكرو ادينوما طبعا عشان تبقى كبيره فبتاثر على السيرامنج فبتديني المانيفستيشن. اول حاجه تضرب فيها الديورا، اول ما تضرب في الديورا تديني هيدك، bouts of headache, severe, lancinating, recurrent, non-responding headache. عشان بريشر على الديورا فوقيها على طول مباشرة. ثانيا هتخبط في الاوبتيك كياسما وتديني باي تمبرال هيمي انوبيا. طبعا انتوا عارفين الباي تمبرال هيمي انوبيا عشان النيزل فايبرز هي اللي هتتضرب فالتمبرال فيل هو اللي هيتاثر. باي تمبرال هيمي كاركترستيك لهذا الايه البيتوتري تيومر. يعني سمعتي في الاندوكراين باي تمبرال هيمي انوبيا على طول تجراحها مخك البيتوتري تيومر على طول. تمام تمام. بس في هنا حاجتين، ممكن هذه الادينوما دهيت تيجي ضربه في اللور بار بتاع الاوبتيك كازما، وعشان هذه الاوبتيك كازما كمان ممتده انتيريور فممكن التيومر يطلع ويكمبريس على الاباف اوف ذا اوبتيك كازما. فالباي تمبرال هيمي انوبيا هنا اهو، ادي فيلد راح وادي فيلد راح، النيزل اهو سليم. باي تمبرال هيمي انوبيا عشان كومبريشن على السنتر بتاع الاوبتيك، لكن انا لو عملت كومبريشن من اباف هلاقي اللور فيلد هي اللي راحت. لو انا عملت كومبريشن على الاوبتيك كازما من تحت هلاقي الابر بار بتاع الفيل هو اللي راح. ابر ده لور ابر. فالكومبريشن على الاوبتيك كات باي تمبرال هيمي انوبيا اوكي زي بعض معلش. لكن لو قال لك اللور كوادرا بتاع التمبرال فيل اون بوث سايد يبقى معناها ان هذا التيومر كومبريس على الاوبتيك كازما فروم اباف عشان هيأثر على اللور فيلدز. لو قال لك لوس اوف تمبرال الابر كوادرانت بتاعت التمبرال فيلد اون بوث سايدز معناها ان البيتوتري تيومر كومبريس on the lower surface of the optic chiasm. تمام. ممكن هذا التيومر لان الاوبتيك نيرف اهو الاوبتيك كيازما اهي والاثنين دولت ان فرونت لهذا البيتوتري تيومر، فممكن هذا البيتوتري تيومر it does not compress optic nerve, it can compress optic nerve. وذلك الاقي في visual disturbance، visual acuity قلت برغم ان مفيش باي تمبرال هيمي انوبيا ولا مفيش تمبرال هيمي انوبيا، لكن ممكن الاقي يونيلاترال decrease للفيجن. هذا البيتوتري تيومر increasing that this tumor compress the optic nerve.
فالفيجوال disturbance is very common في البيتوتري tumor either bitemporal hemorrhagia or visual disturbance due to compression on the optic nerve. التاني حاجة bitemporal hemorrhagia هناك طالما في ماكرو ادينوما هلاقي دخلت في تعرف البرين الكافيتي بتاعت الكرينيا الكافيتي محدوده فلما يطلع كلكيعه في النص ابص الاقي كاركترستيك ايه هلاقي انكريز انترا كرينيال بريشر increase intracranial pressure increase C-safe pressure ده اي برين تيومر اي برين تيومر هلاقي على طول increase intracranial pressure increase intracranial pressure ده اعرفه ازاي؟ نمرة واحد اعرفه ازاي؟ انتوا عارفين الكلام ده عارفين اعرفه ازاي؟ نمرة واحد increase intracranial هيزود الهيدك ويبقى الهيدك more severe ومور انتراكتبل يعني ايه اللي بتستوي؟ نمرة اتنين ميوزيا وفوميتنج الاقي العيان ده في فوميتنج واحيانا تبقى بروجكتايل فوميتنج على مسافة. ثانيا انتوا عارفين طبعا اوبتيك نيرف وعارفين بابيليديم عارفينها؟ ايوه تمام هيكمبريس على الاوبتيك نيرف يعمل لي فيجوال افكشن وكمان هيعمل لي بابيليديم. بابيليديم وبابيليديم معناها increase intracranial pressure معناها increase intracranial pressure. تمام دي المانيفستيشن اللي هيعملها البيتوتري تيومرز according للسايت بتاعها واكوردنج للانكريز intracranial pressure. ولذلك هي ايه لو لقيت عيان لو لقيت عيان اكتر من 40 سنه بيشتكي من فيجوال ديستربنس وعملته في سالموسكوب فندس اكزامينيشن في بابيليديم لازم اشك في مين؟ في البيتوتري تيومر او ان جنرال برين تيومر. الاخطر مانيفستيشن التاليه اللي هي نمره 4 الاقي كرينيال نيرف 6 كرينيال نيرف افكشن الابدوسنت نيرف will be affected. ابص الاقي العيان عينيه اهي وعينيه اهي اللاترال اتصال راح تلاقي كونفرجنس هنا اهو والعين دي سليمه في النص دي كونفرجن سكوين due to lateral rectus paralysis. لو عيان اكتر من 40 سنه وجالي بريسن كونفرجن سكوين ما سيبوش عيان اكتر من 40 سنه مع ريسن كونفرجن سكوين يقول لك ده بقاله اسبوعين ما كنت كويس ده ما يسابش لانه وراه برين تيوم وما وراه برين تيوم ولو اكيد لي اكتر من كده يعمل فندس ديميشن يلاقي بابيليديما ده وراه برين تيوم وده ما يسابش خالص
Sixth cranial nerve affection is one of the manifestation of increased intracranial pressure. لأنه زي ما انتم عارفين السكس cranial nerve has a longest course في الكرينيال كافيتي. فلما بيزيد البريشر جوه الكرينيال كافيتي بيأثر على هذا السكس cranial nerve و sometimes the third cranial nerve أو الأوكيولومون. لكن المشهور the sixth cranial nerve. فهذا السنس لازم يكون عندكم 141 سنة وهيدك مثلا ويقول لك فيجوال شوية لكن عينيه سكوين ويقول لك من أسبوعين ده ما سابش ده وراه مصيبة يوجوال مصيبة. تمام. ده بالنسبة للمانيفستيشن بتاع البيتويتري تيومر. في كومبليكيشن تانية نتيجة الأدينوما according السيلز اللي هي بتبقى افكتد. أنا عندي السيلز اللي موجودة في البيتويتري جلاند في سوماتو. مش خدتوا السيلز في الفسيولوجي؟ سوماتوتروبس السيلز. هذه السيلز دهيت هتعمل لي الجروث هرمون وفي برولاكتين تروبس تحت الدين البرولاكتين وفي سايروتروبس هتديني التي اس اتش ثيرويد ستيموليتنج هرمون وعندنا الجونادو تروبس هتديني الجونادو تروفين هتديني الاف اس اتش فلوكولار ستيموليتنج هرمون وتديني اللويتنايزنج هرمون وفي ميلانوسايت او ميلانو تروبس ده تعمل لي ميلانوسايت ستيموليتنج هرمون. دي الميجور سيلز اللي موجوده في البيتويتري جلاند. السوماتوتروبس دي هتعمل لي جروث هرمون. لو الجروث هرمون زاد في الجسم نتيجه مايكرو ادينوما او ماكرو ادينوما هتعمل لي زي ما انتم عارفين ايه؟ الجروث هرمون هيديني يا في طفل صغير هيديني جايجانتيزم. لو في أدلت هيديني أكرو ميجالي. وانتوا عارفين شفتوها عرفتوها لسه ما خدتوهاش بعين. أكرو ميجالي الاقي فيه رومانسيزم والاقي فيه كورس فيشنز والاقي فيه سبايدر صابعه كبيرة. انتوا عارفين ده غوريلا لايف يعني عارفين المانيفستيشن بتاعتها. المانيفستيشن بتاعتها ممكن تنزل في كيس عشان تقولي which of the cells responsible ليه. عشان تقولي يا سوماتوتروبس يا اللي هقوله بعد كده. الجايجانتيزم. ثانيا البرولاكتين برولاكتينوما is common على فكره. مايكرو ادينوما تقولي تعملي برولاكتينوما وابص الاقي الواحده البريست بتاعها بينزل ميلك all the time although she is not pregnant. نتيجة مايكرو ادينوما. مايكرو ادينوما دي كان انترفير تعمل انفيرتيليتي في الفيميل. برولاكتينوما من الحاجات الكومن وهتسمعوها كتير جدا. برولاكتينوما وبرولاكتين هرمون زايد في الدم ولاكتوريا. لاكتوريا معناها الميلك is coming out from the breast successively. ثايروتروبس تي اس اتش. طبعا عارفين تي اس اتش ده بيستيموليت ثايرويد هرمون ويعمل هايبر ثايروديزم او sometimes الماكرو ادينوما تعمل هايبوثايروديزم.
sometimes المايكرو ادنوما ده is non functioning وتكمبريس على السيلز بتاعت البيتيوتري اللي هي بتعمل اللي هي سيروتروبس اهي والديستراكتد فالدي اس اتش يقل. فالماكرو الادينوما بتاعت البيتيوتري ايزر بتعمل هايبر فانكشن او هايبر فانكشن. الجونادوتروفينز الاف اس اتش واليوترايزنج هرمون والجرافيان فوليكل والاوفيوليشن كل ده كله بالجونادوتروفين هرمونز والجونادوتروبس والميلانوسايت. طيب ها؟ كورتيكوتروب زي بعض هي بتقول انت مش فاهم حاجه. في كورتيكوتروبس هذه بتعمل لي الاي سي تي اتش عندها حاجه والاي سي تي اتش ده هيستيموليت سوبرينال جلاند عشان ينزل مور كورتيكوسترويد ويعمل لي واتس كولد كوشنج سندروم. وده من ضمن الحاجات المهمه فعلا لان ممكن يجي لك بيكتشر بتاع الكوشنج. انتوا عارفين كوشنج سندروم شو؟ بص الاقي مون فيس وشه زي القمر وبافلو هام ليه قفا كده عريض كده وعالي زي بتاع الجاموسه بافلو هام. وابص الاقي اوفر ويت والاقي الابدومن بروترودد وسين ليمس والاقي عنده بوليوريا ممكن عنده ديابيتس والاقي فيه استرايا في جلده والاقي فيه فلاش فيسز محمره. كوشنج سندروم. هذا كوشنج سندروم نتيجه انكريز سكريشن بتاع احد اسباب انكريز سكريشن بتاع الاي سي تي اتش نتيجه الكورتيكوتروبس في ماكرو ادنوما او مايكرو ادنوما او اوفر سكريشن لها فتعمل لي كوشنج سندروم. فالحاجات ده احد المداخل عشان اعرف اي سيل اديلك وصفه لهذا الديزيز عشان تعرفيه وعشان تعرفي السيلز اللي عاملاه واديك وصفه لهذا الديزيز عشان تعرفي برضه السيلز اللي عاملاه واديك وصفه لهذا الديزيز عشان تعرفي السيلز اللي عاملاه واديك وصفه لهذه الديزيز واديك وصفه لهذه الديزيز. فمدخل الهيستولوجي في البيتيوتري جلاند هي كلينيكال كيس ديزيز عشان تقول اني سيلز. طيب في الهيستولوجي هبص الاقي السيلز دهيت بيتغير معانيها او بيتغير اسمائها according what. هبص الاقي الانتيرو بيتيوتري جلاند هبص الاقي السيلز السوماتوتروبس والبرولاكتينوتروبس. هذه السيلز ديت لها كاركترستيك ان السيتوبلازم بتاعها بيبقى بينك ان كلر. دي النيوكليوس اهي والاقي السيتوبلازم بتاعها بينك ان كلر لان في اسيدوفيليك جرانيولز ولذلك يسمى هذه الخلايا اسيدوفيل. وهبص الاقي بقيه الهرمونات اللي نازله كلها وبقيه السيلز اللي هي بيسموها دعاء السيروتروبس والجونادوتروبس والنادوتروبس دول كلهم هبص الاقي السيلز بتاعتهم بيزوفيليك سيتوبلازم سرينج. ودي بيسموها بيزوفيل. عندي اسيدوفيل وبيزوفيل وطالما بياخدوا صبغه بيسموهم كروموفيل سيلز. كروموفيليك سيلز يعني سيلز بتاخد صبغه ايزر اسيدوفيل اور بيزوفيل.
لما اسمع كلمه اسيدوفيل ايزر ان هي تعمل لي جروس هرمون وتعمل لي جاجرتيزم او اسمها افروميجالي او برولاكتين، لان الاثنين اسيدوفيل. الاثنين اسيدوفيل. البيزوفيل بيزوفيليك جرانيولز موجوده فيه. في ايضا انذر سيل موجوده في الانتيريور بيتوتري. هذه السيلز انستين بيسموها كروموفوب. كروموفوب يعني ما بتاخدش ستين. دي عباره عن دي جرانيوليتنج سيلز، يعني سيلز الجرانيولز بتاعتها فقدتها. هي كانت ايضا اسيدوفيل ولا بيزوفيل وبعدين فقدت الجرانيول بتاعتها فما بقتش تاخد ستين، فكانوا بيسموها كروموفوب. فوب يعني عارفين انه الخوف او يعني رعب او اي حاجه، لكن ايه كروموفوب. فعندي في الانتيريور بيتوتري جلاند في تو تايبس اوف سيلز، يا كروموفيل يا كروموفوب. والكروموفيل يا اسيدوفيل ودي الكومنست. اسيدوفيل represent the commonest number of cells في الانتيريور بيتوتري جلاند، يا بيزوفيل. والاقي الانتيريور بيتوتري جلاند مليانه بلاد فيسلز لانها very rich strong بالبلاد فيسل، very rich blood supply. ده بالنسبه للانتيريور بيتوتري. لو شفت الهيستولوجي بتاع البوستيريور بيتوتري، ويوجوالي على فكره بتلاقوه في نفس السلايد هو بينزل بتاعنا. هبص الاقي البيتوتري جلاند ان هو البوستيريور بيتوتري ديت ما فيهاش سكريشنز. السكريشن بتاعتها بتيجي من تو نيوكلياي في الهايبوثالاموس، سوبرا اوبتيك وبارا فنتريكولار. الاثنين بيبعتوا الاكسونز بتاعتها عشان يفرزوا الهرمونز بتاعتها. السوبرا اوبتيك نيوكليس بتفرز الايه انتي دايوريتيك هرمون، والبارا فنتريكولار نيوكليس بتفرز الاوكسيتوسين. فهلاقي في البوستيريور بيتوتري مش هلاقي سيل، هلاقي في نيرف فايبرز. النيرف فايبرز دي كتير قوي، باندلز اوف نيرف فايبرز، لان دي الاكسونز بتاعت السيلز دي. ثانيا السكريشن اللي هي بتعملها ما بتعملش حاجه بس بتخزن. فبنتخزن هلاقي حاجه اسمها هيرنج بوديز. هيرنج بوديز. هيرنج يعني ايه؟ هيرنج يعني ايه؟ دي اهم حاجه عندي. توصف الاناتوم وتوصف الهيستولوجي، لان يهمني الهيرنج ده. الهيرنج اللي هي ايه؟ الرنجه. عارفين الرنجه؟ الرنجه سموكد فيش، هتلاقيها لونها ذهبي كده وجميله. هو ده الاهم. انا اخدت ايه من السيدوفيل ولا البيزوفيل؟ لكن الرنجه حلو. انتوا ما تعرفوش الرنجه ازاي؟ لا ده يعتبر خطأ كبير جدا. لازم تروح النهارده كله يشتري رنجه. تمام. فالهيرنج ده هي البوديز ده هي عباره عن ستور للهرمونز لا اكثر ولا اقل. هيرنج بوديز عشان تخزن الهرمونات اللي نازله دي لغايه ما تعمل لها سكريشن. ثانيا هلاقي فيه بيتويسايز، خلايا بس لا اكثر ولا اقل اسمها بيتويسايز، ولا اعرف دي عايزه ايه بالظبط. لكن most of البوستيريور جلاند هلاقيها non myelated nerve fibers لانها نازله من فوق وفيها secretions بتخزنها في الهيرنج.
وبتوسايز كلام فاضي. لكن السيلز اللي حاليا متلونه احمر وازرق ومش عارف ايه والوان، هي دي الانتيريور بيتوتري اللي فيها السيلز. البيتوتري جلاند انتيريور لوب وبوستيريور لوب. الانترميديت لوب في الهيومن usually is not present، بيبقى incorporated مع الانتيريور لوب. لكن في الانيمالز ممكن الاقي anterior لوب وبوستيريور لوب و intermediate لوب او middle لوب. بص الاقي الانتيريور بيتوتري البوستيريور بيتوتري الانتيريور بيتوتري اصلا is not connected to the brain، is not connected to the hypothalamus. ليه؟ لأنها أصلا كان باوش، كان نازل من الفلور بتاع الماوس developing mouse in front of the buccopharyngeal membrane، ونازل هذا الباوش ده هو من الفلور ونازل، وبعدين الكونكشن ما بينه وبين الفلور بتاع الماوس disappear، فأصبح هذا الانتيريور لوب سيبريت، وده كان انتيريور اكتوديرمال الاوريجن. دي بيسموها الحته المقلبصه دهيت بارس ستاليس، ودي الحته المدببه دهيت بارس تيوبراليس. كان في ودي بارس نيرفوزا، لانها جايه اكستنشن من الهايبوثالاموس نازله، والكونكشن كلها في الهايبوثالاميك نيوكلياي كلها مليانه نيرفس اليمنت، لكن دي مليانه اندوكراين. عشان كده دي بيسموها ادينو هايبوفيسيس، ودي بيسموها نيورو هايبوفيسيس، لان دي كلها نيرفس اليمنت جايه من فوق. يلا زي بعض المره عشان ايه برضه. انتوا خدتوا الامبريولوجي بتاع البيتوتري جلاند صح؟ تمام. ادي الفلور بتاع الماوس وينزل منه باوش. هذا الباوش بيسمى ايه؟ راسكس باوش. وبعدين هذا الباوش لوز اس كونكشن مع الفلور of the mouse ويبقى الباوش اب. الانتيريور وول بتاع هذا الباوش يعني الكافيتي باوش جيت. الانتيريور وول ده هو اللي بيعمل لي الادينو هايبوفيسيس، الانتيريور بيتوتري بيعمل لي البارس ستالس، البارس ستالس والبارس تيوبراليس. المفروض هذا البوستيريور وول ده هو اللي يعمل الميدل لوب او الانترميديت لوب، هو اللي بيعمل الانترميديت. بس في الهيومن ما بيعملش حاجه، ما بيعملش انترميديت لوب. الانترميديت لوب انكوربريتد مع الايه؟ الانتيريور لوب، فما بيبقاش فيه ثلاثه لوب، فيه اثنين لوب، انتيريور وبوستيريور، او ادينو هايبوفيسيس ونيورو هايبوفيسيس، لان الانترميديت لوب اللي بيعمله البوستيريور وول انكوربريتد مع الايه؟ الادينو هايبوفيسيس. sometimes احيانا بيبقى فيه ريمنان. هذا الراسكس باوش ده ما بيروحش كلياتا، بيبقى فيه ريمنان منه، بقايا منه. هذه البقايا دهيت ممكن تعمل لي مشكلتين. نمره واحد، الاقي فيه سيس اتكونت في البيتوتري جلاند، لان ده فراغ، الفراغ ده ما راحش السبب منه، فالفراغ ده يملى ويعمل لي سيست في البيتوتري جلاند. فانا عملت سي تي سكان، عيان عنده هيدك ومش عارف ايه ومش عارف ايه، وعملت سي تي سكان لقيت فيه سيست كافيتي انسايد ذا بيتوتري جلاند. Most probably the origin of this is
طبعا راسك ريمنت وراسك باوش. ما هو هيجي منين يعني كده يعني؟ هيجي منين غير ريمنت وراسك باوش؟ ثانيا is predisposed للكرينيو فارنجيوما which is the commonest tumor of the pituitary gland. cranial pharyngioma. The commonest tumor of the pituitary gland. أيضا خارج من remnants of this Arascis pouch. This طول في الامبريولوجي طبعا انتوا عارفين أكتر من كده 100 مرة، بس just إن أنا remind you بالسيست لأن عليها سؤال على فكرة. السيست دي بالذات والسورس بتاعها لازم أعرفه منين. عشان كده ده مكتب فيه. طيب تمام. البوستيريور بيتوتري هي بتديني تو هرمونز، والتو هرمونز مهمين جدا. الانتي دايوريتيك هرمون ديفيشنسي الانتي دايوريتيك هرمون هيديني دايابيتس انسيبيدس واليوريا ومش عارف ايه، لكن اليورين له سبيسيفيك جرافيتي غير الدايابيتس عليه هاي سبيسيفيك عشان فيه جلوكوز، ومفيش جلوكوز وانتوا عارفين انتي دايوريتيك هرمون. انتي دايوريتيك هرمون ده مفروض بالسوبرا اوبتيك نيوكلياي اوف ذا هايبوثالاموس ستورد في البوستيريور بيتويتري. الاوكسيتوسين طبعا انتوا عارفين از فيري امبورتنت في الايه؟ في اليوتراين كونتراكشن بالذات، وبيستعملوه كمان عشان تنديوس ليبر، عشان تنديوس ليبر او تو اوجمنت ليبر. oxytocin it is formed by the para-ventricular nuclei of the hypothalamus and stored in the posterior pituitary. ممكن يجي anti diuretic hormone deficiency diabetes insipidus والاوريجين بتاعه الهرمون ده كذا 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 كذا، اعرف سوبرا اوبتيك هايبوثالاموس وهكذا. تمام. نيجي للبلاد سبلاي بتاع البيتوتري جلاند. قمت ليه؟ البلاد سبلاي بتاع البيتوتري جلاند في تو ارتريز سبلاينج البيتوتري جلاند، the superior and the inferior hypophyseal arteries. They are branches من الانترنال كولون جنبها. السوبيريور hypophyseal artery بيسبلاي الانتيريور بيتوتري جلاند، كوميونيكيت مع البلاد سبلاي ايضا بتاع الميديان ايميننس اللي هو هايبوثالاموس. هذا الميديان ايميننس دوت اللي فيه الاتصال النيوكلياي بارافنتريكولار وسوبرا اوبتيك بيسموه ميديان ايميننس. تمام. بيطلع من هذا الميديان ايميننس كابيلاريز تجرحها البيتوتري جلاند وتنتهي الكابيلاريز. هذه الكابيلاريز ديت تتجمع في ساينوسويدز وتعمل لي الفين دريننج فين. فهبص الاقي ما بين الهايبوثالاموس وما بين الانتيريور بيتوتري الكونكشن ما بينهم فاسكولار. بلاد فيسلز، وهذه البلاد فيسلز بتبدا بكابيلاريز وتنتهي بكابيلاريز. اي سيركوليشن تبدا بكابيلاريز وتنتهي بكابيلاريز بيسموها بورتال سيركوليشن. عشان كده في هايبو ثالاميك hypophyseal portal circulation، وعن طريق هذه السيركوليشن الثيرويد
التروفيك هرمون تنزل من الهايبوثالاموس تروح للبيتيوتري جلاند عشان تستيميليت اللي هي الريسنج هرمون، ثايرويد ريسنج هرمون، اس تي اتش ريسنج هرمون، ميلانوسايت ريسنج هرمون، كله الريسنج هرمون دي بتيجي من الهايبوثالاموس وتنزل على هذا البيتيوتري عن طريق هذا السيستم، فاسكولار سيستم، هايبوفيزيال سيستم، بورتال سيستم، بورتال سيركيليشن. انما الانفيريور هايبوفيزيال ارتري يوجوالي بيسبلاي ذا بوستيريور بيتيوتري، وايضا تتجمع الفينز ايضا بالبوستيريور بيتيوتري وتروح للفينس سيستم. الفينس سيستم ده بيروح للانتر كافيرنس ساينس. عارفين في كافيرنس ساينس وكافيرنس ساينس، وفوق ما بينهم الاثنين فوق الدورسال سيلي او الديافراجما سيلي في الانتر كافيرنس ساينس. الانتر كافيرنس ساينس ده الفينس درينج اوف ذا بيتويتري فينز. انتر كافيرنس ساينس، فده البلاد سبلاي سوبير هابيتيزيان فلورال بورتال ده. لكن الكونكشن ما بين الهايبوثالاموس والبوستيريور بيتويتري نيورال نيرفس تيشو، لانها اصلا برولونجيشن منها. الكونكشن بينهم نيورال، لكن الكونكشن هنا هوت عن طريق الهايبوفيزيال الهايبوثالاميك هايبوفيزيال سيستم. تمام. لو انا خدت زي انترسكشن في السكال، ادي النوز اهي، وادي الروف الكانوس والسفينويد بون اهي، وادي الهارت بلد اهو، وادي السوفت بلد اهو، وادي الطن اللي الشعر دي. هبص الاقي ان هو السفينويد بون وحاليا السفينويد اير ساينس، ووراها من يعني سفينويد اير ساينس، ده سفينويد اير ساينس بس. وده طبعا انتوا عارفين الفورم ريت اوف ذا سفينويد. طبعا لو بصيت من هبص الاقي البيز اوف ذا سكال، وادي الانتيرو كرينيال فوسا، وادي الميديال كرينيال فوسا، البيتيوتري فوسا، السفينويد اير ساينس موجوده جوه البون. بس المنظر ده انا ما رسمتوش هنا، لكن انا ممكن ارسمه هنا ستيل، ممكن ارسمه هنا ستيل. ده الايه؟ ده الميديال كرينيال ده البيتيوتري فوسا، وادي السفينويد اير ساينس. فاهمين حاجه؟ عادي مش السفينويد اير ساينس يعني. ادي الكود بتاع السفينويد لاترال فيو، جوه السفينويد بون في السفينويد اير ساينس، فوق السفينويد اير ساينس البيتيوتري فوسا اللي فيها البيتيوتري جلاند. شايف البيتيوتري فوسا تحتها البودي بتاع السفينويد بون، وجوه البودي سفينويد اير ساينس. ففي اللاترال فيو هتبان لك جوه البودي سفينويد اير ساينس. لكن فاهمين حاجه؟ سهله ما فيهاش مشكله يعني. طيب الرسم ده هي عشان حاجه واحده بس. لو عندي بيتيوتري تيومر how to approach it، ازاي توصل له عشان يا اما تعمله راديو ثيرابي، يا اما تشيله سيرجيكال، يا اما تتصرف فيه.
The commonest route اللي هي transnasal. Transsphenoidal approach. This is the commonest approach. Transnasal عن طريق المناخير. Transsphenoidal approach. عشان to approach الايه؟ البيتويتري gland او البيتويتري fossa to remove pituitary tumors to irradiate it. تمام. There is no lymphatics for the pituitary gland. مش البيتويتري gland بس، البرين كله. There is no lymphatics في البرين. عشان كده ما فيش حاجه اسمها lymph drainage للبيتويتري gland ابدا. It has no lymph nodes. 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 مش ملاحظين حاجة؟ ملاحظين ايه؟ ملاحظين ان الموضوع خلص اصلا والساعة لسه ما جاش 9. هو خطأ مني بصراحة، كان المفروض أديكم موضوعين ورا بعض، لكن عشان حرام أول مرة كده ما أصدمكمش، فهي البيتويتري جلاند أهم حاجة فيها الإيه؟ الريليشن بتاعتها والهيدك والبليديما وبايتمبرال هيمانوميا و6 كرينيال نيرف افكشن. السندرومز اللي هتعملها السيلز اللي موجوده فيها، وكل سيل بتفرز ايه؟ ضعف مفيش حاجه اكتر من كده. يعني انا جبت لكم على الفاضي، يعني جبت لكم من بيوتكم الساعه 8 على الفاضي. يعني كنت نمتوا واتبسطتوا واستريحتوا وجيتوا وشربتوا نسكافيه رينجا وجيتوا، لكن كده لكن انا بعتذر لكم بصراحه. لا عادي. سوء هذا التخطيط الايه؟ الغير مقصود. يعني المهم انا بحاول افتكر حاجه كانت مهمه بس مش عارف ايه بالظبط. كانت البيتويتري جلاند برضه. مش فاكر كانت ايه بالظبط. Three ways in the box of the pituitary gland. 3. Those few. I need you to know the simplest and the easy and the most useful and commonly used. Transnasal, transphenoidal. الباقي انا اللي كاتبه. مش عايزه. ولا عايز اعرفوش. complicated. انت مالك انت ومال ده؟ complicated ده. انا عايز حاجة كويسة. مش حاجة كومبليكيتد تدوخني. او صعوبة ان انا افتكرها. او ارجع لها 100 مرة عشان افتكرها. في حاجتين موجودين في البيتويتري جلاند. نمرة 1 هيجيب لي كلينيكال كيس. والكلينيكال كيس لن تتعدى اللي انا قلته تحت اي ظرف. وهتعرفوها مجرد انك تسمعوها. لكن ايه اللي وراها؟ ايه؟ في بلين اكس راي. بلين اكس راي وفي البيتويتري فوسا في البرين اكس راي. وعليها سهل. شفتوا البلين اكس راي بتاع السكال؟ لاترال فيو. لاترال فيو ما شفتوش؟
عندكم في العمل في لاترال فيو في بيتوتري فوس، مش عندكم؟ بكره هتلاقوه. فبص اللاترال فيو هتلاقي البيتوتري فوسا العلامه بتاعتها، هتلاقي سكال جايه في الصوره والبيز اوف ذا سكال واضح، وفي البيتوتري فوسا كده اهو وعليها سهم بينه وبين، يعني خليكي يعني ايه بس ما تقولش حاجه. واحد جايب لاترال فيو اكس راي سكال وحاطط السهم على البيز اوف ذا سكال، يعني هيعمل ايه يعني؟ انتوا عندكم كام بيز اوف ذا سكال؟ فواضحه يعني. وسمتايمز فيها وايد تبقى وايد ليه؟ لان في بيتوتري تيومر. لما بيحصل بيتوتري تيومر بلاقي يحصل اكسبانشن للسيلا تاسك ابو تكبر، وده من ضمن احد العلامات للبيتوتري تيومر في البلين اكس راي. لو خدت لاترال فيو بلين اكس راي الاقي البيتوتري فوستا بيكمز وايدن، وسعت. هي المفروض تبقى حاجه بسيطه كده اهو، انما ده بص لها وسعت وعامله كير، ده انديكيت وايد، انديكيت بيتوتري تيومر. دي الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه بينزل سلايد هيستولوجي، يجي لي كلينيكال كيس ايضا واضحه، لا يمكن يطلع من هنا، واضحه ان دي بيتوتري تيومر. Which of the following organ is most probable a biopsy is taken from مش عارف ايه. Which of the following organ is the site of the tumor. ويجيب لي صوره بيتوتري هيستولوجي ومعاها مثلا جلاند ثانيه، مثلا بنكرياس، معاها باروتة جلاند، معاها ثايرويد جلاند حتى. المهم اي جلاند موجوده معاها عشان تشوف تعرفي فين البيتوتري جلاند وفين الثايرويد جلاند وفين مين فيهم البيتوتري. وهتقولي يا ايه يا بي مثلا، ويوجوالي ايه يا بي. هم دول الحالتين اللي ممكن ينزلوا في العملي بالنسبه للايه بتاع ده البيتوتري. واضحين بصراحه يعني مش عايزين اي تفاهم. والكلينيكال كيس بتاع البيتوتري لن تتعدى اللي انتم سمعتوه. sometimes بيحصل ايه؟ انتوا عارفين ان البيتوتري فوسطى